أهلا بكم مشاهدي الكرام. دكتور أسامة، كنا نتحدث الآن عن هذا الدور الإيراني، أنت تعتبره دورا وتدخلا ماذا؟ لا، أنا لا أعتبره على الإطلاق تدخل له طابع سلبي بشكل مطلق على الإطلاق. يعني مرة أخرى يجب أن نذكر بالأساسيات. العالم العربي منطقة ليست منطقة عادية، العالم العربي منطقة فيها ثروات هائلة، العالم العربي بها منطقة لها موقعها الجغرافي الكبير. من المنطقي جدا أن القوى الإقليمية الكبرى المجاورة للعالم العربي أن يكون لها حضور فيه، وهذه القوى لها علاقاتها الثقافية والتاريخية والسياسية العريقة، وفي مقدمتها إيران وتركيا. هذه مسألة منطقية تماما، وبالتالي فالتدخل هذا نظريا، ولكن واقعيا الآن لما نسمعه في بعض العواصم العربية بأن إيران أذرعها امتدت إلى داخل غزة هناك، وبالتالي تشكل تهديد للأمن القومي المصري. هكذا نسمع نحن. بص، شوف، ليست المشكلة أن إيران تسعى لأن تكون موجودة وحاضرة، ولا أن تكون تركيا موجودة وحاضرة. المشكلة هي في الضعف العربي نفسه. المشكلة عندما تكون الحكومات العربية قوية ديمقراطية معبرة بالفعل عن إرادات شعوبها، أن ليست هناك عند أي مشكلة في التعامل مع القوى الإيرانية أو القوى التركية. المشكلة هي كلها في الضعف العربي، في انعدام الديمقراطية في العالم العربي، في الأوضاع المتفسخة في داخل المنطقة العربية التي تجعل من هذا التدخل بالفعل أداة سلبية وليست إيجابية لمصلحتها. هذه جوهر القضية. إنما الوجود والتدخل الإقليمي والتفاعل الإقليمي مسألة من حيث المبدأ مسألة إيجابية وليست سلبية على الإطلاق. دكتور سيار، ربما أختلف قليلا مع الدكتور أسامة، ورجاء أكمل فكرتي وبعدين تدخلوا. هناك 4 قوى في المنطقة رئيسية. قوة شبه ميتة هي القوى العربية، قوة العرب ميتة أو شبه ميتة أقول. هناك قوة إسرائيل تلعب في الخفاء، لا أحد يعرف كيف تلعب إسرائيل مع قوة أخرى. قوة إيران وقوة تركيا. قوة إيران تريد أن تسوق منذ زمن طويل مشروع أيديولوجي في المنطقة تصرف عليه الملايين والمليارات. تركيا بخلاف إيران هي تريد أن تسوق مصالح، تريد أن تكسب المليارات. إيران تدفع مليارات وتركيا تدفع مليارات لتسويق أيديولوجي. تركيا تريد مصالح، استثمارات، ترانسيت، سوق، تريد هي أن تكسب المليارات من المنطقة. هناك فرق بين وعندما أقول تدخل، هناك تدخل إيراني سافر وهي تعلن عنه ولا تستحي منه، لكن تركيا لا أستطيع أن أقول هو تدخل، هو لعب بمصالح لمصالحها، تريد أن تسوق سياسة، تريد أن تسوق اقتصاد، استثمار، وهذا واضح. ولهذا لا خوف من الوجود التركي أبدا مع الدول العربية، لأنها عامل إيجابي بالنسبة للعرب، وهذا اعتقادي. وربما أكون على خطأ، ولكن كما يبدو لأن هي لا يساعدها إذاعات موجهة للعرب، ليس عندها لا عندها الآن ستكون قناة تركية باللغة العربية وقريبا جدا. لكن من 20 سنة إلى حد الآن، ولنقل من 79 لحد الآن، هناك من له توجه واضح إعلامي ودعائي وسياسي وأيديولوجي.